حلو فيك شامي، يعني حلم كل شركة إنتاج، أنت تكتب وتلحن وغير ولست بحاجة لفرقة موسيقية، لأنه أنت بس بحاجة لدي جي بيرافقك بالإيقاع وبالموسيقى. Producer، صحيح. Produce، music producer. صحيح. فسر لي أكثر هاي الظاهرة. لما اجيت انا لهون على لبنان وكان عم نحضر لفكرة ال concert. بدي اطلع، بدك فرقه. قلت لهم بدي شو؟ قال بدك فرقه. قلت لهم ما في يطلع مع فرقه، انه انا ما في شيء بموسيقتي خصه بفرقة، ما في شيء بيطلع مع فرقه اساسا. جربت مرتين وثلاثة بس الروح انكسرت كثير. كلياتنا كنا عم نحاول بس نكسر القاعدة، كيف بدنا نكسرها؟ لانه الفنان واحد فنان زائد شخص واحد واقف يساوي وراه فرقه 100%. قلت لهم لا، انا في ال producer تبعي، تحية لفؤاد جنيد طبعا. في ال producer تبعي بالمانيا، انا بنزله لهون، بنجيب اللابتوب تبعنا، بحطه وبننقل الاستوديو على المسرح. وهيك صار؟ نقلت الاستوديو على المسرح. ونحن اصلا معنا ال producer هلا كمان، ال producer معنا كمان ناقلين الاستوديو على الاستوديو. لانه حتى ولو غنينا صح ولو طلعنا كل شيء صح، المستمع يلي حب موسيقتنا الروح ما حيلاقيها نفسها. ما بيلاقي الروح. ما حيلاقي نفسها، لا.